علاج السعال مع البلغم بطرق طبيعية. يعرف السعال بأنه ردة فعل للجسم لتنظيف الممرات التنفسية من المخاط والمهيجات مثل الغبار أو الدخان، ويظهر السعال إما جافا أو رطبا، إذ يكون السعال الجاف غير مصحوب بالبلغم، بينما يصاحب البلغم السعال الرطب، وغالبا ما يختفي السعال خلال 3 أسابيع دون الحاجة إلى علاج. أما إذا استمر لأكثر من 3 أسابيع فينصح بزيارة الطبيب لتشخيص الحالة ومعرفة السبب. قبل الدخول في التفاصيل لا تنسى الاشتراك بقناتنا صحتك في دقيقة وتفعيل زر الجرس ليصلك جديدنا. علاج السعال مع البلغم. لا يهدف علاج السعال المصحوب بالبلغم إلى قمع السعال أو منعه، بل على العكس، لأن السعال يساعد على إزالة المخاط أو البلغم الذي يؤثر في عملية التنفس، ويمكن اللجوء إلى العلاج لتحسين فعالية السعال والمساعدة على تسهيل خروج البلغم وتنظيف الممرات التنفسية. العلاجات المنزلية. يمكن أن تساعد العلاجات المنزلية على تخفيف حدة السعال والتخلص من البلغم المزعج. تناول المشروبات الدافئة مثل الشايات العشبية والشربات، وذلك نظراً لدورها في الحفاظ على رطوبة الجسم وتسهيل طرد البلغم. تحضير تبخيره واستنشاق بخار الماء، ويرجع ذلك لقدرة بخار الماء على ترقيق البلغم وتخفيف الاحتقان. الغرغرة بالماء والملح. يساعد محلول الغرغرة على إزالة البلغم من الحلق وتخفيف الأعراض، ويمكن تحضيره عن طريق إضافة نصف ملعقة صغيرة من الملح في كوب من الماء الدافئ وتحريكها جيداً حتى يذوب الملح. تناول العسل لقدرته على التخفيف من حدة الأعراض وفقا لما وجدته بعض الدراسات، وامتلاكه خصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات. العلاجات الدوائية. ومن الأدوية التي يمكن استخدامها في علاج حالات المعاناة من السعال المصحوب بالبلغم ما يلي: المقشع، وهو خليط من المواد التي تساعد على التقليل من كمية المخاط وتسهيل طردها من الرئتين، ومن الأمثلة على هذا النوع من الأدوية الجوايفينسين والأمونيا وسترات الصوديوم، ويمكن أن تظهر بعض الآثار الجانبية لاستخدامها، ولكنها نادرة الحدوث مثل الغثيان والتقيؤ والإسهال والدوخة والصداع والطفح الجلدي. مذيبات المخاط، وهي مواد تستخدم في تحطيم البلغم السميك واللزج في الرئتين، مما يساعد على تسهيل عملية السعال وتسهيل خروجه من الرئتين. ومن المواد التي تستخدم في مذيبات المخاط برومهيكسين والأسيتيل سيستين. أدوية أخرى. تحتوي بعض أدوية البرد والإنفلونزا على عدة مركبات علاجية مثل المواد المقشعة وأدوية إزالة احتقان الأنف ومواد مسكنة وأدوية للحساسية، ولكن يجب الانتباه من استخدام هذه الأدوية إذا كان المصاب يعاني من أمراض مزمنة أخرى مثل ارتفاع ضغط الدم أو مشاكل في القلب أو فرط في نشاط الغدة الدرقية أو مرض السكري، ويجب استشارة الطبيب في هذه الحالة. إن أعجبك هذا الفيديو من صحتك في دقيقة فلا تبخل علينا بضغط زر الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، ولكي يصلك كل جديد قم بتفعيل جرس التنبيهات.